السلام عليكم. واش فرصكم بأن الجزائر بناو ملعب بدون طريق؟ كارثة كبرى واش فرصكم بأن الجزائر بناو الملعب ونساو الطريق؟ واش فرصكم بأن الملعب اللي كتشوفوا معنا هو ملعب تيزي وزو؟ واش فرصكم بأن هذا الملعب ما عندوش الطريق؟ واش فرصكم هذه هي الطريق اللي تيسلكها الجمهور الجزائري وتيقول لك أنهم عندهم ملاعب ونساو الطريق؟ واش فرصكم بأن المهندس الجزائري نسى الطريق، او ان المده اللي طولوا فيها 14 سنه هما تيبنيو الملعب داروا الطريق والتردمات؟ هادشي اللي غنعرفوه في هذا الفيديو. الا تفضلتوا بالبقاء معنا، وما تنساوش بان المغرب بنى ملعب في 14 شهر والجزائر بناتو في 14 سنه. هشام خضر اشكال نيوز المغرب اولا ولا غالبا لا عاش المغرب ولا عاش من خانه. يعلم الله كمحبك يا وطني، يعلم الله كمدافع عنك هذا الوطن. تخيلوا معايا اخواني اخواتي، ملعب بدون طريق، ملعب ما عندوش طريق. أين هذا؟ إنه في الجزائر. أين هذا؟ إنه في تيزي وزو. أين هذا؟ إنها هناك عند العصابة الحاكمة في الجزائر. فرصكم بأن العصابة تأمر مهندسيها ببناء ملاعب ويخلوا الجزائريين مساكين بحال تيديروا التريب، بحال تيديروا السياحة الجبلية. هي مزيانة، كيستافدوا الجزائريين من السياحة الجبلية، الاستفادة من السياحة الجبلية وكذلك مشاهدة ومتابعة وتشجيع المنتخب الجزائري. ولكن بنادم اللي غيضرب هذا الجبل هذا، وبنادم اللي غادي يقطع هذه المسافة في الجبل، راه ما يجي يوصل للتيران حتى يعيا، ومني غادي يعيا وهو مشى للتيران فكيفاش غادي يشجع؟ ولكن رغم عن ذلك مساكين تيشجعوا، لأنه واخا الطريق هو اللي كيفكر. دابا الجزائري جاي كيفكر كيفاش يوصل للتيران، وكيفكر كيفاش من يخرج من التيران كيفاش يوصل لدارو، او لا يوصل السياره ديالو الا يوصل. يعني اشنو؟ ملعب بدون طريق. هذه سابقه في التاريخ. أتعلمون ان دوله بنت ملعبا ونست الطريق؟ أتعلمون ان دوله الجزائر بنوا ملعبا يقال بانه اجمل الملاعب في افريقيا والعالم، لكن بدون طريق، وسط الجبال بدون طريق يتواجد ملعب تيزي وزو. ما رأيكم إذن فيه؟ المشاهد التي تشاهدونها من تيزي وزو إنه أجمل ملاعب إفريقيا كما يقال. لقد بنوا ملعبا ونسوا الطريق، لأن المهندس أمره العصابة وكبرنة الجزائر أن يبني ملعبا بدون طريق من أجل عذاب الكراغلة وعذاب الجزائريين. ما رأيكم إذن؟ السؤال: لماذا نسيتم الطريق؟ لماذا بنت الجزائر ملعبا بدون طريق؟ هل هو الأجمل لأنه بدون طريق؟ ملعب تيزي وزو اللي صدعتونا به راسنا. وصلتوا حتى لهنا. عرفوا كان معكم هشام.